الآهات، ومحتاجك صديق لساعة العازة، محتاجك فرح لو جار وقت وياي، أضحك والشباتة وياي جنازة، لأن أعتقد بس أنت الإلي تدوم، وبيك يصيح قلبي بيوم الموازة. مو كل صاحب قال عد عيناك، ولا كل من مشيت وياه تحتازه، تحتاز اللي ودك واللي يخاف عليك، وما ينساك حتى لو يمشي لعكازه، وما ينساك حتى لو يمشي لعكازه. إن شاء الله إخوتنا الجدد ما ينسون هذا الشعب العراقي، ويكملون المسيرة ويبنون هذا البلد، ويبنون هذه البنى التحتية، ويبنون إن شاء الله المواطن. مرحبا بك، الله يحفظك. وبيك أكثر. حياك الله. الله يحفظك. الموقف الوطني يحتم علينا أن ندافع عن العراق بكلمتنا. الشاعر له مجال وسلاح مميز وهو الكلمة، وكل بطريقته. ما عاتب قبل مو خوفا أخلاق، ما عاتب قبل مو خوفا أخلاق، لأننا العراق العاقل الأب. تحرقني واشوفك تضرم النار واقول الثلجة هاي البيدة تلهب. ما عاتب قبل مو خوفا أخلاق، لأننا العراق العاقل الأب. تحرقني واشوفك تضرم النار واقول الثلجة هاي البيدة تلهب. اش ما خيط حدودك تنفتق موت، وهواك البي مقابر عن نجف هب. خذت مني زلم تانتهم الحور، شباب وخلوا الدفانة تنحب. ما فرزنهم الدفان يا دين، مذهب يندفن يم غير مذهب. ما عاتب قبل مو خوفا أخلاق، لأن أنا العراق العاقل الأب. تحرقني واشوفك تضرم النار واقول الثلجة هاي البيدة تلهب. اش ما خيط حدودك تنفتق موت، وهواك البي مقابر عن نجف هب. خذت مني زلم تانتهم الحور، شباب وخلوا الدفانة تنحب. ما فرزنهم الدفان يا دين، مذهب يندفن يم غير مذهب. أنا مدرس الوحدة بفجر الإسلام قبل لا يجمع أولاد المهلب. أنا بسلاحي قد ما ساحب أقسام، علمته من أشوفه بغمزة يسحب. وملك الموت يركض قبله مرات وأقول له ارجع ارجع لأن راح أرمي خلب. أنا مدرس الوحدة بفجر الإسلام قبل لا يجمع أولاد المهلب. أنا بسلاحي قد ما ساحب أقسام، علمته من أشوفه بغمزة يسحب. وملك الموت يركض قبله مرات وأقول له ارجع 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 لأن راح أرمي خلب. أنا كاتب قصيدة بحقل الألغام، وممرض جقارة من المذنب. اللي عليهم ظل عندهم بالصبح ليل، الصباح الخير أقول له ألقاه تعجب. أنا معلم النفس بالصولة يرتاح، ومعلم الحيل من وقف أتعب. قبل لا أحكي نصف الرايد أحكي، ولقط بالسوالف يا هلهيب. أنا معلم النفس بالصولة يرتاح، ومعلم الحيل من وقف أتعب. قبل لا أحكي نصف الرايد أحكي، ولقط بالسوالف يا هلهيب. من نصفق جفوف تفز شواجير، ومن فوق اتفقت الحسرة تنذب. أنا معاند الفولاذ بالنار، وتبين ياهو بينا المعدن أصلب. أنا رخصت روحي بسوق الأرواح، وبأسعار المناية السعر الأنسب. النسور الخايفات اطيتها علوق، وراصفت الذيابة بصف الأرنب. كنت أخبز فشق من نخلص طحين، من نصفق جفوف تفز شواجير، ومن فوق اتفقت الحسرة تنذب. أنا معاند الفولاذ بالنار، وتبين ياهو بينا المعدن أصلب. أنا رخصت روحي بسوق الأرواح، وبأسعار المناية السعر الأنسب. النسور الخايفات اطيتها علوق، وراصفت الذيابة بصف الأرنب. كنت أخبز فشق من نخلص طحين، أعلى النور السواتر ظهري حدب. استعد بجيش جندي اهتزت القاعة، والدنيا تلهمت من تنكب. أنا معلم الزلم تتشلب على الموت، والتصفن تفكته بغير تذنب. الجندي ما يروح الكربلة يزور ما تنفع قدرتش ما تأهب. والمن ابو فاضل ياخذ انفاس، يجوا كريه بيها مخلي مشجب. السلام عليكم ورحمة الله. شكرا. بارك الله فيك. أحبتي المشاهدين، نشكر من الشاعر المتألق، الشاعر الكبير. الله يحفظك ان شاء الله، ان شاء الله بيك.